بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، إذا مرحبا بكم مرة أخرى في حصة جديدة مع ثانية باك سيونس إيكونومي. دونك لي بروفيزيون إكزامان ناسيونال سيسيون نورمال 2019 في لا كونطابيليتي جينيرال. إذا غنكملو يعني تتمة ديال الفيديو اللي قبل اللي درنا فيه لي زامورتيسمون. دابا غنديرو فيه لي بروفيزيون. إذا غنبداو من السؤال 6 يعني كالكولي لا بروفيزيون دو ليكزيرسيس 2018 تاع لي تيتر. دونك بروفيزيون 2018 ديال لي تيتر. مزيان، دونك عرفنا بأن إلا رجعنا لي تيتر عندنا فيه لي انفورماسيون. البورتفوي فيه 1200 أكسيون. مزيان، 200 أكسيون. وخاص بالنسبة لإكزيرسيس 2018 عندنا فيه يعني 100 دراهم لونيتي. دونك يعني غتعطينا 120 ألف درهم. مزيان، ثم بي 6 بي كالكولي لا فالور داجستمون au 31/12/2018. مزيان، عندنا لونسيان بروفيزيون عندنا فيه في الكرون ليفر اللي هي 168 ألف، ونوفيل بروفيزيون اللي حسبنا اللي هي 120 ألف. دونك اش كنلاحظو هنا؟ نوفيل بروفيزيون أصغر من أونسيان بروفيزيون. دونك il s'agit d'un reprise. هيا لا ناتور اللي هي اش اللي هي دونك لاجستمون لا بيس، سيتادير اجستمون على بيس. دونك 168 بروفيزيون 168 ألف ناقص 120 ألف غتعطينا دونك 168 ألف ناقص 120 ألف غتعطينا 48 ألف. 48 ألف. مزيان، دونك ثم باسي ليكريتور اللي هي في سي. مزيان، دونك بالنسبة للإكريتور ما عندنا فيها لا سيسيون لا والو. دونك عندنا لا جيستون على بيس 31/12/2018. Donc, rendébité provision pour dépréciation des TP, reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières. Donc, reprise de l'exercice 2018. اللي هو 48 ألف. 48 ألف. مزيان، ثم هنا بالنسبة الكونت غتكون هي 29/51. عندنا فينونسي اللي هي 73/92. دونك مزيان، دونك هذا ما يخص يعني لي لا كيستيون اللي هو 6. ثم لا كيستيون 7 عندنا فيه لو بيلون اكستري de bilan 31/12/2018, l'annexe 3. Mezien, voilà. L'installation technique, machine مشكل. Donc matériel et outillage. هنا les TP. Donc route amortissement بالنسبة للماتيريال والأوتيلاج، وبروفيزيون بالنسبة لي تي بي. هنا لو نت. مزيان، دونك الماتيريال والأوتيلاج عندنا البروت اللي هو 139/200. دونك ممكن نحسبوها ب يعني هي لا فالور دونطري اللي هي لا فالور دونطري بالنسبة لهادو، أو يعني بالنسبة لي تي بي هي نومبر دي زاكسيون فوا بخي يونيتير داشا.
ثم لا بروفيزيون ولا لامورتيسمون راه ديجا حسبناها. دونك لو نت يعني هذا واحد جوج، دونك واحد ناقص جوج غيعطينا 136,880. ثم بالنسبة لي تي بي النومبر فوا بريونيتي هذا الشهر راه حسبناها راه كاينة 100 عندنا في الجرون ليفر 1,104,000. ثم البروفيزيون ديال 2018 راه هادي امورتيسمون بالنسبة لهادي ديال 2018 وهادي البروفيزيون ديال 2018 راه حسبناها في السؤال 6A. الفرق غيعطينا 984,000 صافي. دونك هذا فيما يخص لا كيستيون 7. مزيان غنمشيو لا كيستيون 8 بالنسبة لو فون كوميرسيال مع الجوستيفيكاسيون ديال لي جوستيفيكاسيون ديال لو كالكول. مزيان دونك هنا 8A غنمشيو لو فون كوميرسيال figure au bilan de l'entreprise pour une valeur d'acquisition. دونك مزيان عندنا لا فالور دونطري لي هي 392,000. مزيان غنشوفو 31/12/2018 اللي كيتعملنا سا فالور ايتي استيمي با ان اكسبير ا 300. مزيان هادي كتسمى لا فالور اكتويل 361,000. مزيان قالك لا ديبريسياسيون نون كورونت، ديبريسياسيون يعني البروفيزيون نون كورونت. دونك هادي راه يلاه تدارت. دونك لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون. دونك مزيان دونك البروفيزيون هي ياش باش نديرو الكالكول لا فالور دونطري موان لا فالور اكتويل اللي هي 392,000 ناقص 361,000. لأن إلا كانت لا فالور دونطري توجور أكبر من لا فالور اكتويل راه دايما كنحصلو على البروفيزيون. إلا كان العكس لا سي ان برودوي. دونك حيت عندنا البرانسيب دو بريدونس. مزيان نردو البال لهاد البرانسيب هذا. دونك 392,000 ناقص 361,000 غتعطينا 31,000. دونك مزيان غتعطينا 31,000. دونك مزيان بالنسبة للجورنال 31/12/2018 مزيان. دونك غنديرو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون عفوا نون كورونت حيت قال لينا نون كورونت. دوطاسيون نون كورونت بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف immobilisé اللي هي 65,962. عندنا فون بروفيزيون بور ديبريسياسيون d'immobilisation corporelle ولا فون كوميرسيال ماشي مشكل. عندنا دوطاسيون دو ليكزيرسيس 2018 اللي هي 29/20. دونك هنا 31,000. مزيان إذن هذا فيما يخص لا كيستيون 8A. إذن إن شاء الله غنمشيو لا كيستيون 8B بالنسبة لي ستوك. هنا بالنسبة لي ستوك غير خصنا نعرفو واش عندنا لونسيان يعني ستوك انيسيال مع البروفيزيون ديالو ولا ستوك فينال مع البروفيزيون ديالو. هذا هو اللي مهم. دونك غنشوفو لي زانفورماسيون. عندنا 31/12/2017 عندنا لو ستوك دي ديسك دور يعني برودوي فيني. مزيان ستوك برودوي فيني هنا اللي هو 125,000. دونك هذا ستوك انيسيال نالو ستوك. مزيان ثم لانفورماسيون الاخرى 31/12 عندنا لو ستوك دو ديسك دور الفالور جلوبال اللي هي دونك يعني ستوك فينال 950,000. عندنا لا ديبريسياسيون ديالو دونك بروفيزيون على ستوك فينال هي 950,000 فوا 15 على 100 يعني في 100. دونك اللي غتعطينا شحال 950,000 فوا 15% غتعطينا 142,500.
مزيان. دونك في لي زيكريتور اش غنديرو؟ دابور نديرو l'annulation d'ancien de stock initial ديال البرودوي فيني، c'est-à-dire on va débiter le stock le stock le stock de produits finis. Donc les écritures يعني غنديرو l'annulation pendant هادي راه ماشي une provision، هادي البروفيزيون، هادي البروفيزيون ديال stock initial. Donc on va annuler sa provision de stock initial, donc c'est-à-dire provision pour dépréciation de l'actif circulant la produit fini. On a stock reprise à la provision pour dépréciation de l'actif circulant. Provision pour dépréciation de produit fini. Produit fini يعني 39 15 وهادي 71 96. Le montant اللي هو 125,000. Donc annulation provision de stock initial. مزيان. تما غنمشيو لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال، يعني غنديرو في الديبي غنديرو برودوي فيني 31 ولا 51، تما نديرو لا فارياسيون دو ستوك برودوي فيني كونستاتاسيون ستوك فينال برودوي فيني تيغ اللي هي 950,000 ستوك فينال. دونك هادا دايما كنكتبو البروفيزيون على ستوك انيسيال، ثم هذا ستوك فينال. راه درنا تلخيص ممكن ترجعوا ليه في الفيديو قبل. ثم هنا عاد نديرو ياش لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون، يعني تنديرو دوطاسيون ديكسبلواتاسيون فعلا، حيت هاد لي ستوك سو سون دي اكسبلواتاسيون دو لاكتيف سيركيلون. بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي برودوي فيني 39 15، وهادي غتكون 61 96 اللي هي 142,500. راه حسبنا 1500. مزيان. دونك هذا فيما يخص لي ستوك. ثم عندنا لي كليون. مزيان. بالنسبة لي كليون c'est les clients. Justifions le montant de la provision. خصنا نديرو بعدا واحد القاعدة كما كنديرو دائما عمر وإلياس. مزيان. عمر لا كريونس يعني دونك عندو اونسيان بروفيزيون اللي هي 47,400. Donc la créance encaissée entièrement يعني nouvelle provision صفر. donc اش عندنا هنا ajustement à la baisse la provision. بالنسبة لإلياس عندنا la créance TTC، la créance TTC اللي هي 138,000، يعني 138,000 صافي لاباس نخليوها ici. وعندنا l'ancien provision est égal à 0، nouvelle provision عندنا la dépréciation donc 138,000 نقسمها على 1.2 نضربها حيت ديبريسياسيون. مزيان نردو البال 35 100
دونك مزيان. دونك 138,000 نقسموها على 1.2 غتعطينا 115,000، غنضربوها في 0.35 ولا 35%، غتعطينا 40,250. مزيان. دونك هذا اش غنديرو ليه؟ الغوكلاسمون بلس لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون. هذا لاجيستمون في بهذه الطريقة باش نديرو يعني باش نسهلو لي زيكريتور. دونك مزيان. دونك غنمشيو لي زيكريتور. ترونتيان دوز فين 18. دونك غنبداو بما بدينا. دونك عمار. دونك هنا لانولاسيون يعني غنديبيتيو provision pour dépréciation des comptes des clients et comptes rattachés, reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. مزيان. هنا عندنا 39 42 وهنا عندنا 71 96. دونك هادي اجيستمون على بيس provision sur créance client عمر. لابد نسميو لي كليون اللي هي هنا 47,400 40,400. عاد نمشيو للغوكلاسمون يعني كليون دو تو او ليتيجيو كليون au classement créance Elias 34 24 34 21. عندنا شحال تي تي سي. عندنا كريونس تي تي سي. ثم عاد نمشيو لاش لا دوتاسيون d'exploitation provision pour dépréciation de l'actif circulant, provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés. Donc donc la dotation في اللي بلا غديرو لا دوتاسيون ديال دونك 61 96 39 42 شحال 40,250 40,250. هنا اللي بلا غنديرو لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون sur les créances sur créance client Elias. دونك هذا فيما يخص لا كريونس لي كليون. دونك غنمشيو لي زانفورماسيون تاع لي بروفيزيون بوغ اسكيشاج. دونك بالنسبه للبروفيزيون بوغ اسكيشاج مزيان الا قرينا هذا سميتو مزيان. دونك عندنا ليتيج كورون مزيان. دونك هنا كوفر دونك يعني غنديرو 61. دونك عندنا فيه كورون دونك يعني 61 ولا كان سميتو 71 الا كان ريبريز. غنشوفو حنا دابا. دونك لونتربريز ليسونسيمون من 2017. دونك بلوس دانون يعني 15 من 2017. ما حددش لينا لا دات بالضبط متى. دونك مزيان. ها هي كاينه 15 11. دونك تكون بلوس دانون. مزيان. اش تنلاحظو هنا البروفيزيون يعني افون انفونتير يعني اونسيان بروفيزيون اللي هي 41,000 وعندنا نوفيل بروفيزيون اللي غتخلص لي زانتيغي اللي هي 33,000. دونك اش عندنا؟ دونك نوفيل بروفيزيون صغر من اونسيان بروفيزيون يعني اجيستمون على بيس. دونك 41,000 ناقص 33,000 8,000. دونك غتعطينا 8,000. دونك سي بون. دونك غنمشيو نديرو 31 12 2018.
دونك هنا بروفيزيون justement la base provision pour risque et charge reprise et la provision pour risque et charge. Donc هنا بالنسبة لي بيلي غنديرو ليتيج de reprise بحال بحال reprise de l'exercice فيها 18 ماشي مشكل. دونك اللي هي 8000 وهنا عندنا 15 11 هنا 71 95 حيت كورون مزيان. ثم السؤال الأخير بالنسبة لي بروفيزيون اللي هو بالنسبة لي شارج برودوي مزيان 31/12/2018. عندنا لا سوسيتي سينشاك اني لو كونطرا مزيان لا فاكتور. دونك لا فاكتور ريلاتيف مازال ما وصلتناش توصلنا حتى لشهر 5 حتى ل5 في الشهر الجاي سويفون. دونك اش عندنا هنا شارج ابي دونك اللي هي هاد الفاكتورة تاع الفورنيسور مازال ما وصلتش. دونك entretien et réparation étatique via autre compte débiteur fournisseur facteur non reçu là non par donc هنا régularisation de l'entretien de matériel de production مزيان. دونك هنا 61 33 34 58 44 17 هنا أورتاكس 3400 أورتاكس تيفيا غتعطينا 680 دونك هنا غتعطينا 4080. ثم غنمشيو هنا لو 31/12/2018 il reste 3 cartouches. il reste يعني هاد لي فورنيتور افونس charge constatée d'avance. دونك 34 91 61 25 charge constatée d'avance. achat non stocké fourniture matière de fourniture donc des fournitures non fourniture restant en stock. وهذه غتكون TTC نردو البال عندنا 500 درهم. دونك 500 درهم فوا 1.2 غتعطينا 600 دونك 600 تحت دائما هذه كتكون TTC. اذا هذا فيما يخص يعني فيما يخص الاكزامان هذا بالنسبه لي بروفيزيون. اذا كنتمنى انكم تفهموا الطريقه ديال الشرح والطريقه ديال الانجاز ديال لي بروفيزيون. اذا كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.